السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كيف ما وعدناكم في هذا التمرين هذا غادي نخدمو تمرين مقترح حول الدوال العكسية، أي لي فونكسيون ريسيبروك. دونك عندنا واحد الدالة اف دو اكس كتساوي لنا اكس مربع زائد واحد على اكس مربع ناقص جوج. دونك السؤال الأولي هو ديتيرميني دومين ديفينيسيون، والسؤال الثاني أن غنقترحو واحد ناخدو جي هي لا فونكسيون لا ريستريكسيون ديال اف، اي ان غناخدو واحد الدالة جي اللي هي قصور ديال هاد الدالة اف في واحد المجال اي اللي غناخدو. هاد المجال اي هو جذر جوج زائد ما هنا اللي غادي نديتيرمينيو من دي دو اف، وبالتالي قصور اي ان جي اف دو اكس كتولي هي جي دو اكس، ولكن غير المجال اللي كيتغير. وندوزو نبينو بان جي دو اكس تقبل دالة عكسية، وغادي نديتيرمينيو المجال ديال الدالة العكسية، وبالتالي غادي نديتيرمينيو الدالة العكسية بالضبط لا فونكسيون ريسيبروك. دونك تمرين صغير ولكن فيه شوية د الخدمة، واخا أنها ماشي خدمة صعيبة، وإنما خص غير الميثولوجي تعرف. دونك أول سؤال عندنا هو نخدمو لو دومين ديفينيسيون، يعني السؤال واحد نقلبو على الدومين ديفينيسيون. دونك الدومين ديفينيسيون هنا أن x appartient à d de f يكافئ. يعني غادي نشوف شكون هما الاختلالات اللي كاينين هنايا. هنا باش تكون هاد الكتابة هادي صحيحة، هنا الفوق بولينوم appartient à r، يعني كتنتمي ل r معرفة في r. كل بولينوم معرف في r مكاينش عندي مشكل مادام أنها معرفة في r، يعني أي عدد تحطو من r غادي تخرج. ولكن هنا كاينين شي أعداد إلا حطيتهم من r ما غاديش يجيني مثلا الصفر، وإلا جاني الصفر بشكل غير محدد بالنسبة للدومين بلا ليميت. دونك شكون الاختلال اللي كاين هنا هو ان خص المقام يكون يخالف صفر. هذا المقام خصني يكون كيخالف صفر، اي ان اكس مربع ناقص جوج كيخصها تكون تخالف صفر. دونك حنايا شنو غادي ننطلقو من هذا المنطلق؟ غنطلقو اي اننا خصنا نخدمو هذه، يعني ان الا لاحظتيو هنايا غتلقى بان الجوج ممكن نخدم هنا ايدونتيتي روماركابل. كيفاش غندير؟ غندير اكس مربع وناقص جوج، غندير لها الجذر وندير لها المربع، لان جذر جوج مربع هو جوج، وندير تخالف صفر. يعني من هنا كنعرف بان عندي الدال سميتو القاعده اللي كتقول لي ا مربع ناقص ب مربع كيساوي صفر. دونك واخا عندي تخالف تماك، ولكن نطبقو عليها القاعده ديال ا مربع ناقص ب مربع تساوي صفر، هي ا ناقص ب في ا زائد ب. دونك شنو غادي ندير؟ غندير تكافئ، وبالتالي ا هي اكس ناقص جذر جوج، يعني زائد باش نمشي مع العلاقه نيشان، هي ناقص بحال بحال هي اكس ناقص جذر جوج، ضرب تبادلي ما كاين حتى مشكل. هادو بجوج بهم يخالف، هادي عوضناها بالكتابه ديالها، دونك تخالف صفر. دونك حنايا في الاصل غادي نديرو تساوي باش نخدموه. علاش؟ لان عدد في عدد يساوي صفر في القاعده كيقول لي الا كانت عندي ا في بي كيساوي صفر، هذا يكافئ ان ا تساوي صفر وبيان بي تساوي صفر. ولكن حنا في الاصل راه عندنا يخالف، غنخدمو بتساوي، هي باش يمشيو لنا القواعد صحاح نخدموها بتساوي، وفي الاخر الاعداد اللي عطاتنا غيوليو كيخالفوا حتى النتيجه في الاخر. دونك نكملو هنا تكافئ. ماذا تكافئ؟ تكافئ أن إكس بلس جذر جوج ها العدد أ يساوي صفر، أو بيان إكس ناقص جذر جوج يساوي صفر. دونك هذا ماذا يساوي؟ نكملو هنا. دونك هذا يكافئ أن إكس كتساوي جذر جوج، إلا صيفط جذر جوج للهيه غتولي ناقص جذر جوج، أو بيان إكس كتساوي جذر جوج، لأن إلا صيفط ناقص جذر جوج ها هي ناقص جذر جوج إلا صيفطها غتولي لي في العملية ديالي كتمشي لي كتولي جوج. دونك هذا يكافئ أن عندي إكس كيساوي إما ناقص جوج وإما إكس كيساوي جوج. دونك كاينة طريقة واحدة أخرى اللي بغا يخدم بها، هو أنه كيصيفط جوج للهيه وكيقول إكس مربع كتساوي جوج. دونك نعتبرو أن هذه الطريقة الأولى، وكاين اللي غادي يخدم بالطريقة الثانية. الطريقة الثانية هو غادي ياخد هالنيت هي إكس مربع ناقص جوج ويديرها كتساوي صفر،
ويقول تكافئ أن إكس مربع تساوي جوج، ويقول تكافئ أن شكون إكس مربع باش تساوي جوج، يعني أن إكس إما كتساوي جذر جوج وإما كتساوي ناقص جذر جوج. إلا قدر بنادم يشوفها بهاد الطريقة فهي أقصر. دونك اللي ما يقدرش يخرجها يخدم ليدونتيتي روماركابل. دونك من هنا من واحد و جوج دابا تختارو طريقة وحدة، ولكن من هنا عرفنا بأن الحلول اللي خصهم يخالفو لنا إكس الحلول ما خصهمش يساويو لنا جذر جوج وما خصهمش يساويو لنا ناقص جذر جوج، باش يكون المقام باش يكون عندي المقام كيخالف صفر. دونك من هنا دي دي اف ديالي هي غادي تكون ناقص ما لا نهاية، يعني ار كاملة ناقص هاد جوج الحلول. دونك ناقص جذر جوج خارجة اتحاد عاود جذر جوج، يعني بحال اللي كنقلع النقطة ناقص جوج حتى لجذر جوج وغتخرج عاود، وعاود جذر جوج غتخرج زائد ما لا نهاية. يعني هنا بحال شنو درت، بحال اللي قلعت هنايا غادي ناقص، بحال اللي خرجت النقطة جذر جوج ناقص جذر جوج وخرجت النقطة جذر جوج. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون. دونك إلا لاحظنا غادي نجيو نشوفو السؤال الثاني، كيقول لك سوا جي لا ريستريكسيون دو اف سور اي. هاد اي غادي ناخدوه هو جذر جوج زائد ما لا نهاية. دونك لا ريستريكسيون هي نفسها غير كتختلف في المجال. دونك فين غادي يقولك، غادي يقولك بحال دابا جي هي واحد الدالة جي دو اكس خديناها قصور ديال الدالة اف، يعني كتبقى في نفس الكتابة ما كتغيرش الكتابة، فقط ان غتولي معرفة في واحد القصور ديالها غير في واحد الطريف من هادو. دونك هما اختاروا هنا، دونك هذا هو المجال اي اللي اختاروا، وقالوا اي كتساوي جذر جوج زائد ما لا نهاية. دونك حنايا غادي نخدمو دابا غير في هذا المجال هذا. دونك اول سؤال قالك بيتي ا، قالك مونطري كو جي admet une fonction réciproque g moins 1 définie sur واحد الانترفال جديد اللي هو جي que l'on déterminera، يعني خصنا نقلبو عليه. دونك حنايا اولا باش تكون جي باش تكون تقبل دالة عكسية خصها تكون كونتينيو وخصها تكون ستريكتومون مونوتون. دونك غنبداو بلا كونتينيويتي وغادي نقولو بان جي اي كونتينيو، وانتوما تعرفوا علاش، كار جي اي راسيونيل. ما معنى راسيونيل؟ دالة جذرية، اي انها تكتب على شكل بولينوم على بولينوم. وكنعرفوا حنايا جي اي راسيونيل وكل اي ديفيني، كل دالة جذرية ديفيني او ماشي ديفيني كنقول كونتينيو sur son domaine de définition. وبالتالي جي شكون هو الدومين ديفينيسيون ديالها؟ هو هذا، لان عطاوها لنا. علاش؟ لان اصلا هي ريستريكسيون ديال الداله اف. يمكن لي نزيد ان جي ريستريكسيون دو اف اللي كونتينيو sur domaine de définition ديالها كامل، et ونزيد له بان المجال اي il est inclus dans le domaine de définition. دونك وبالتالي جي اي كونتينيو. دونك ما بقاش عندي المشكل، بينت بان جي كونتينيو. يعني شنو غنقول لكم، يعني كل جي هي ريستريكسيون ديال اف، والاف راها كونتينيو سور سون دومين دو ديفينيسيون لحقاش هي فونكسيون راسيونيل. وكل داله راسيونيل كتكون ديفيني او لا كونتينيو سور سون دومين دو ديفينيسيون. ومن ان جي ريستريكسيون ديالها فهي كونتينيو على اي لان اي انكلي دون دي دي اف. دونك ندوزو لا مونوتوني، ان تكون ستريكتومون مونوتون كي قلنا، ولكن هنا ما خدمناش ديجا جي بريم. دونك في التمارين ديال البروبليم كنكونوا ديما حاسبين جي بريم، كيعطيونا نبينوها بان ريسيبروك، عندك ادمين فونكسيون ريسيبروك كنكونوا حاسبين جي بريم وعارفين طابلو دو فارياسيون. دابا هنا ما عارفينش غادي نحسبوه، الا عطاوها لكم اول مره تحسبوه غتحسبوه. دونك خصنا جي بريم ديال اكس اللي هو اكس مربع زائد واحد على اكس مربع ناقص جوج، هي هذيك نيت غنتعلموا القاعده. دونك القاعده اللي غادي نخدم هنا هي القاعده اللي كتقول لي اف على جي كلشي بريم. كندير اف
كنخدم ب اف بريم، اف على جي كلشي بريم، كندير اف بريم المره الاولى في جي ناقص اف في جي بريم على جي او كاري. دونك هادي هي القاعده باش كنخدم. دونك غادي نجي وغندير تساوي، غناخد الاولى بريم ونضربها في الثانيه عاديه وننقص الاولى عاديه ونضربها في الثانيه بريم ونقسم على جي مربع اللي هي اكس مربع ناقص جوج مربع. دونك فقط طبقت القاعده. دونك كيفاش غادي ندير نخدم هذه؟ عندي هذه مركب دالتين، الاولى كنشتقها بوحده والثانيه بوحده. دونك اكس مربع هي جوج اكس في الاشتقاق، واحد مشتقه مشات بقات زيرو. دونك هنا كلشي كيبقى لي جوج اكس كنضربها في العدد اللي بقى لي هنا جوج اكس ناقص جوج ناقص هنا عاود غادي نقبط هذه نشتقها نضرب تبادلين نبدا بالاشتقاق. جوج اكس ناقص جوج، جوج كتعطيني صفر في الاشتقاق، جوج اكس كتعطيني اكس كتعطيني جوج اكس. دونك وغتبقى مضروبة في العدد اكس مربع زائد واحد على اكس مربع ناقص جوج مربع. دونك شنو هي الايطاب الثانية؟ غنبدا نشر. كيفاش غنشر؟ غنضرب هذا في هذا ونضربو في هذا ونضرب هذا في هذا، عاود نضرب هذا في هذا ونضرب هذا في هذا، هذا هو النشر. دونك جوج اكس في جوج اكس مربع هي ربعة، هنا مكايناش جوج عفوا لان غير اكس مربع. دونك جوج اكس في اكس مربع هي جوج اكس أس ثلاثة، جوج اكس ناقص جوج هي ناقص ربعة اكس، ناقص جوج اكس في اكس مربع هي ناقص جوج اكس أس ثلاثة، ناقص جوج اكس في واحد هي ناقص جوج اكس. دونك غنقسم على اكس او كاري موان دو اكس او كاري. دونك شنو بقى؟ الاختزال الا كاين شي حاجه نشطب على هاد العددين المتقابلين الاشاره. ناقص 4 اكس ناقص 2 اكس هي ناقص 6 اكس على اكس او كاري ناقص جوج كلشي مربع. دونك حسبنا جي بريم باش نعرفوها واش لا مونوتوني ديالها خصنا نوتيليو لو سين ديال هذا. دونك الا لاحظتيو مهما يكون اكس ابارتيان للمجال اي اللي هو مجال موجب قطعا، يعني من فوق جذر جوج للفوق حتى جذر جوج وما داخلاش، يعني اي عدد هنا راه موجب قطعا. دونك هاد 6 اكس موجبه نضربها في الناقص السالبه، وهاد اللي عدد مربع في الجذر عنده مربع يعني راه موجب قطعا. اذا عدد سالب على عدد موجب كيعطيني عدد سالب. علاش؟ غتقول له كار اكس وكاري ناقص جوج كبر من الصفر قطعا اي 6 اكس حتى هي كبر قطعا مهما يكون اكس ابارتيان ا اي. دونك هذا موجب وهذا موجب ونضرب في عدد موجب على عدد موجب، عدد موجب نضرب في الناقص عدد سالب. دونك ستريكتومون ديكرواسونت. من هنا كنقول دو عندي جي اي ستريكتومون ديكرواسونت تناقصية. دونك تناقصية يعني حتى بالنسبة للناس اللي كيخدموا بالعربية راني كنعطي المصطلحات، لأن انا كنعيا نقولها ان الماط في حد ذاته راه لغة، محتاجش تكون كتخدموا بالعربية او بالفرنسية باش تفهموا. دونك يمكن لك غير تعرف التيرمينولوجي ديال الكلمات بحال دابا ديكرواسون تناقصية ستريكتومون يعني قطعا وانت ماشي. دونك جي تناقصية قطعا. دونك ها حنا خدينا في الاول لا كونتينيتي، بينا لا كونتينيتي، بينا لا مونوتوني يعني ان ستريكتومون مونوتون. كنقول دونك جي دو اكس admet اللي كيتوفروا لي ديك جوج شروط admet une fonction réciproque. شكون هي هاد الفونكسيون ريسيبروك؟ هي جي موان جان دو اكس défini sur واحد الانترفال جي جديد que l'on déterminera، يعني غندير تيل كو او تيل كو ندير هادي او نكتب تيل كو نرجع للسطر وندير جي دو اكس كتساوي لنا الصورة ديال المجال اي بدلالة جي. دونك نبدا نخدم ها جي شكون هو المجال اي نعوضو هو جذر جوج بلس لانفيني، ونحاول في الوسخ ديالي ندير بانها ديكرواسونت هنا باش نعرف ان جي عندي ديكرواسونت يعني البلايص غيتقلبوا. لاحظ يعني المجالات بعدا مفتوحين يعني غنخدم بلي ليميت.
كان هذا المجال ديالو داخل نحسب جي دو جوج، ولكن منين ما داخلش هنا كاينه جوج بلس، يعني غنحسب ليميت ديال جي در جوج بلس. دونك وهنا غنحسب الليميت لان مفتوح، غادي نحسب الليميت ديال زائد ما لا نهايه ديال جي دو اكس. ومنين ديك كرواسونط غنقلب البلايص، يعني كي غتولي هكا، غنجيب هذه لهنا بالليميت لان هذه كرواسونط جي دو اكس، وهذه غنجيبها لهنا بالليميت لان المجال مفتوح، وديك كرواسونط كنبدل البلايص. دونك زيد جوج بلس دو جي دو اكس. دونك هنايا ما بقالنا الا نحسبوا هاد الليميت وهاد الليميت ونعوضوهم هنا. دونك كي غادي ندير نحسب، غنرجع للسطر ونحسب بعدا ليميت زائد ما لا نهايه ديال جي دو اكس. جي دو اكس كيف ديما كنطبق، كنعوض شكون هي اكس مربع زائد واحد، و اكس مربع ناقص جوج على اكس مربع ناقص جوج. دونك تاني حاجه كندير ان شوف لاحظوا غير تكون عندي فونكسيون راسيونيل عند لانفيني كناخذ لو بلي هو الفوق على لو بلي هو لتحت. دونك ها هي بقات ليميت زائد ما لا نهايه، البلي هو الفوق هو اكس مربع والبلي هو لتحت هو اكس مربع. دونك غيبقى اكس مربع على اكس مربع، غنختزل بالاكس مربع تبقى لي واحد. دونك هنا عطاتني واحد، بقات لي نحسب الليميت ديال جي در جوج بلس. ما معنى جي در جوج بلس؟ اي ان اكس كبر من جي در جوج. دونك ليميت كاين اللي كيبغي يكتب غادي يكتب هكا، غيكتب اكس طونفير جي در جوج ويكتب ان اكس اكبر من جي در جوج. هذه حنا كنختصروها بجي در جوج بلس ضمن دو جي دو اكس. اذا دونك ليميت جي در جوج ديال جوج بلس جي دو اكس عاود هي اكس مربع زائد واحد على اكس مربع ناقص جوج. دونك عاود تطبيق مباشر غتجي هي جي در جوج مربع زائد واحد على جي در جوج مربع ناقص جوج. اذا النتيجه جي در مربع جوج هي جوج زائد واحد هي ثلاثة، وبقات لي جي در مربع جوج هي صفر، جوج هي ناقص جوج هي صفر، هي صفر ولكن بالضبط هي زائد. علاش؟ ما كنعطيوهاش غير هكذا، هي زائد لان عندي جوج بلس، ما عندهاش شي ناقص قبل منها اللي تردا موان. جوج بلس ناقص جوج عطيني صفر وتبقى البلس. ولكن ضروري حنايا هذه كيخصنا نجبدوها من الطابلو ديال لو سين، الطابلو ديال سين ضمن ديال هذا المقام، لان هنا تحقق لي الصفر. دونك خصني الطابلو ديال سين ديالو. دونك باش خصني نخدم جوج، نخدم اكس، عفوا نخدم اكس مربع ناقص جي در اكس ناقص جوج. هذه اكس مربع ناقص جوج ها هي كتساوي صفر. الا لاحظتيو بان في الدومين ديفينيسيون خدمناها تخالف صفر، هنا غناخدوها تساوي صفر لان ما كيهمناش هنا تخالف، كيهمنا غير لو سين ديال شنو عندي هنا. دونك غادي نجي غادي نقول اكس مربع ناقص جوج تساوي صفر، وغنكمل نفس الايطاب راني خادمو، غنكمل نفس الايطاب حتى نلقى اكس كتساوي جي در جوج تساوي جي در جوج و اكس تساوي ناقص جي در جوج. يعني واحد الحاجه خادمه ما نرجعش نعطيها. دونك انا باغي لو سين ديال هذا اللي هو اللي كيحقق لي الصفر. دونك غادي نجيو ندير واحد الطابلو، ندير اكس وندير ناقص ما لا نهايه، ندير ناقص جي در جوج وندير جي در جوج وندير بلس لانفيني. نعطي السين ديال هذا العدد كله اللي هو اكس مربع ناقص جوج بين القوسين كتكون اشاره ا. العدد ا هنا ها هو العدد ا هو هذا، يعني هو واحد وموجب. دونك عكس اشاره ا هي ناقص واحد، دونك ناقص. دونك هنايا غادي تكون اشاره ا اللي هي زائد زائد. دونك حنايا شنو باغيين في الليميت؟ باغيين جي در جوج بلس، ها هي جي در جوج بلس من هنا، جي در جوج بلس جي در جوج موان. جي در جوج بلس الفرق كيكون عندي موجب، دونك هي اللي قلنا هنايا الصفر كيكون عندي موجب. دونك دو ليميت ديال جي در جوج بلس ديال جي د اكس كيساوي لنا 3 على صفر بلس لانفيني، وكنعرفوا اي عدد على بلس لانفيني، واحد على بلس لانفيني كتساوي بلس لانفيني، مع ان العدد موجب يعني مكيغيرليش الاصاره ديال الموان. دونك 3 على صفر بلس هو بلس لانفيني. دونك المجال الجي اللي كنفتش عليه
شنو قلنا هو الليميت ديال زائد ما لا نهاية اللي عطاني واحد، والليميت ديال جوج بلس اللي عطاني زائد ما لا نهاية. وكنلقى بان منطقيه من واحد لزائد زائد ما لا نهاية كتابه او مجال منطقي 100%. دونك ندوزو ان شاء الله للسؤال الثاني اللي هو ديتيرميني بين ديتيرميني جي موان زان دو اكس مهما يكون اكس ابارتين ا جي. لاحظ بانه ولا اكس اللي دخلناه في جي موان زان لينا هو اللي غادي ينتمي للمجال اللي لقيناه، و إيكغيك غادي ينتمي للمجال اللي كان عندي سابق هو إي. دونك إن شاء الله فاصل ونواصل. دونك قلنا باش نبينو واحد لا فونكسيون، نحسبو واحد فونكسيون جي موان زان، كنبداو هنايا مهما يكون اكس ابارتيان لجي، كنردوه هذا ما كيبقاش كينتمي لاي كيولي كي ابارتيان لجي، كنديرو جي موان زان دو اكس ايكال ا ايكغيك. ها علاش قلنا ابارتين ا جي، لان جي هو الدومين ديفينيسيون ديال جي موان زان. يكافئ هذا اش كيكافئ انه حتى هو كيلكو سوا ايكغيك واحد على ايكغيك ابارتيان ا اي المجال السابق اللي كان عندنا. علاش؟ لان غنحسبو جي دو ايكغيك تساوي اكس. دونك شنو كيخصنا، شنو المعنى؟ اننا غنكملو بتكافئ، يعني ان جي دو ايكغيك فيما كانت عندي جي، فيما كان عندي العدد اكس غنعوضو بايكغيك. دابا شنو كانت عندنا جي دو اكس؟ كانت عندنا هي اكس مربع زائد شنو كانت عندنا؟ هي جي مربع، هي اكس مربع زائد واحد على اكس مربع ناقص جوج، غتولي ايكغيك مربع زائد واحد على ايكغيك مربع ناقص جوج. دونك كيف غادي نديرها؟ كتساوي اكس، ها هي جي دو ايكغيك هي هادي تساوي اكس، ونكمل. دونك غادي نخلي اكس ايكغيك مربع زائد واحد، نصيفط هاد العدد اللي هنا غيطلع بالمقلوب ديالو، غادي يولي اكس مضروبة في ايكغيك مربع ناقص جوج. دونك هي ايكغيك مربع زائد واحد عامل اكس غنشر، هي اكس ايكغيك مربع ناقص جوج اكس. دونك غادي نجيب العدد هنايا ايكغيك باغي نجيبو لهنا باش نبين ايكغيك، خصني نخرج اكس. دونك خصني نخرج واحد العدد ايكغيك باش نقول هو جي موان زان. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير ايكغيك مربع، وغادي نجيب هنا ناقص اكس، غتجي ناقص اكس مربع، وغتبقى تساوي ناقص جوج اكس ناقص واحد. نصيفط الواحد لهيه غادي يولي ناقص واحد. دونك هنايا تكفيني اني نعمل، كنلاحظ بان ايكغيك مربع هنا وايكغيك مربع هنا، نعمل بها ايكغيك مربع، هزيت من هنا ايكغيك مربع تبقى واحد، هزيت من هنا ايكغيك مربع تبقى اكس ناقص راه ديال اللي بيناتهم. دونك تساوي ناقص جوج اكس. الا بغيت حتى هنا نعمل بالناقص غترجع، هي كان اخذ التعميل بالناقص، اي عدد هزيتو، اي عدد هزيت له الاشاره ديالو بالناقص غادي يولي العكس اشاره. دونك هنا هزيت الناقص ولات زائد جوج اكس، هنا نهز الناقص تولي زائد واحد. دونك لاحظ ان ايكغيك مربع هذا غيمشي بالمقلوب، باش نتفك منه من هنا نضرب في المقلوب ديالو ونضرب هنا في المقلوب. دونك حنا كنقولو كيمشي بالمقلوب. دونك غتبقى ناقص، ها المقلوب ديالو هو واحد ناقص اكس، وهنا جوج اكس زائد واحد. دونك هاد الاشاره الا بغيت نخليها كنخلي، لكن ما عنديش اش نخليها، غندير ايكغيك مربع كيساوي جوج اكس زائد واحد، وهاد الاشاره هادي غنهبطها لهنا، لان الضرب يمكن هنا بحال اللي كنقول ناقص واحد يمكن يطلع هنا يبدل الاشاره هذا، كيف يمكن يهبط لهنا يبدل الاشاره هذا. دونك انا نهبطو غتولي ناقص واحد زائد اكس اللي هي اكس ناقص واحد. دونك دابا لحد الان مازال ما لقيت ايكغيك، لان عندي ايكغيك مربع. دونك كنقولو ديما شي حاجه مربع كتساوي شي حاجه، يعني هي غندير تكافئ ان هي اش كتساوي، اما الجذر ديالها او بيان كتساوي ناقص الجذر ديالها. مزيان، لحد الان بينا ايكغيك ممكن تساوي جذر جوج اكس زائد واحد ناقص واحد، و بيان ايكغيك تساوي ناقص الجذر ديال جوج اكس زائد واحد على اكس. دابا هنا انا كيخصني ايكغيك وحده هي اللي غتمثل لي جي دو اكس. حنا لقيت لي زيكغيك، ولكن وحده فيهم هي اللي تمثل لي جي موان زان دو اكس.
باش غنعرفها غادي نشوف إيكغيك كينتمي عندي، إيكغيك كينتمي لإي. شكون هي إي؟ هي جذر جوج بلس لانفيني، يعني أن إيكغيك كيف دايرة هنا موجبة قطعا، وبالتالي إيكغيك في هادو راه هي هادي. علاش؟ لأن هادي أبارتيان أ إي، المجال إي، وهادي نابارتيان با المجال إي. علاش؟ لأن هذا عدد سالب، وهنا عندي غير الأعداد الموجبة. هنا عندي الأعداد الموجبة، وهذا الحل عدد سالب، لأن الجذر موجب وضربه في الناقص يولي سالب، دونك لا ينتمي للمجال إي. ولكن هذا ينتمي إلى المجال إي. دو شنو غادي ندير؟ أن جي موان زان ديال إكس هي شكون؟ جذر جوج إكس زائد واحد على إكس ناقص واحد. دونك وبالتالي غتجي تزيد له هنا هاديك مهما يكون إكس أبارتيان أ جي، لأن إكس عندنا أبارتيان أ جي. دونك هادو كيبقاو غير كتابات، ولكن ها لا فونكسيون ريسيبروك ديالي. دونك هكا كنكونو خدمنا التمرين ديال لا فونكسيون ريسيبروك بطريقة خفيفة. لربما في هذا الكونفينمون يدخل شي اكزامبل بحال هكا على الفونكسيون ريسيبروك يكون سيباريمون على لي زيكزيرسيس الاخرين. دونك هكا ان شاء الله كنساليو هذا الفيديو، وكنضربو لكم موعد ان شاء الله في فيديو قادم، وشكرا.